المنتخب المصري بيخسر 3-1 من المنتخب التونسي واداء ولا اسوأ من المنتخب المصري. هي مباراه وديه وكلنا عارفين ومقتنعين ان هي مباراه وديه، بس المباريات الوديه دي المفروض ان انت بنشوف فيها الافكار التكتيكيه للمدير الفني بيحاول ان هو يطبقها او بيجرب ان هو يطبقها، وبصراحه احنا ما شفناش من فيتوريا اي شيء تكتيكي كويس. حتى التشكيله او التوليفه اللي هو عاملها غلط جدا وفيها كم عيوب رهيب قوي. يعني لو جينا مثلا، وعشان نختصر على بعض الوقت، لو جينا مثلا اتكلمنا من خط الدفاع، انت لما بتلعب مثلا بجبر وتلعب مثلا بحسام عبد المجيد، الاثنين نفس الشكل، الاثنين من اصحاب القامات الطويله وبطاء جدا وعلى الارض سيئين جدا. فانت بتلعب باثنين فيهم عيوب او عيوبهم متشابهه ومفيش ميزه فيهم عن الثاني عشان تقدر تستغلها. لا، انت بتلعب بالاثنين شبه بعض، فكنت دايما على الارض بتفتقد الكره بسهوله جدا. اللعيبه مش سريعه وما عندهاش السرعات، غير ان مفيش ولا واحد فيهم تقدر ان انت تعتمد عليه في ان هو يبني الهجمه او ان هو يبدا الهجمه. الاثنين ما بيلعبوش احسن حاجه برجلهم، ما بيقدروش، او الباص ما عندهمش دقه الباص او دقه ان هم يبنوا هجمه. فانت في الخط الدفاعي توليفتك او تشكيلتك كانت سيئه جدا. بيكهام في الجبهه الشمال يعني بصراحه ما اداش اللي ممكن يكون مثلا فتوح كان هيأديه او اي لاعب تاني في الباك الشمال كان هيأديه. بصراحه ما قدمش جديد. عمر كمال عبد الواحد يمكن هو الوحيد في خط الدفاع اللي فعلا قدم اداء تقدر تقول عليه ان هو فعلا اداء كويس واداء محترم. غير كده في خط الدفاع مفيش اي حاجه. تعال الخط الوسط، حمدي فتحي وطارق حامد مفيش اي كيمياء، مفيش غير ان احنا زيزو، احنا مش فاهمين زيزو بيلعب ايه. زيزو بيلعب لاعب حر ما تحت خط الهجوم، زيزو بيلعب مركز 8، زيزو بيعمل ايه احنا مش فاهمين. وفكره كمان ان انت رابط نفسك او رابك نفسك بفكره ان محمد صلاح ومصطفى محمد وعمر مرموش، انت شايف ان الثلاثه هم دول الاساسيين بالنسبه لك في خط الهجوم. مش لازم بقى عشان احمد سيد زيزو مثلا احسن لاعب موجود في مصر او من احسن الجناحات اللي موجوده في مصر هو اللي انا لازم اوجده في الخطه غصب عن اي حد وبالعافيه. ما هو ده هيسبب لك مشاكل كبيره جدا. ما هو كده انت بتلاعب لاعب او مركز 8 ما بيقومش بواجباته الدفاعيه على اكمل وجه، فبتحصل عندك مشاكل دفاعيه كبيره. وده اللي حاصل فعلا بسبب ان انت خلاص احنا كلنا ملتزمين بمحمد صلاح ان هو هيلعب في الجبهه دي، وعمر مرموش مفيش افضل منه، ومصطفى محمد. انت بقى عايز تغير يبقى غير في اللعيبه دي. لكن فكره ان انت بالاجبار عايز تخلي مصطفى فتحي موجود في ارض الملعب في وجود محمد صلاح، طب ازاي؟ عايز بالعافيه تخلي زيزو موجود على ارض الملعب في وجود محمد صلاح برضه، طب ازاي؟ ما هو ده برضه هيكبلك او هيخلق عندك مشاكل دفاعيه كبيره جدا. فبصراحه انا مش شايف ان فيتوريا بيعاند في الناحيه الهجوميه دي، هو مش لاقي لها حل، بس هو قاعد بيعاند فيها وخلاص، بيعاند فيها وخلاص. وبصراحه انا شايف ان هي ما بتطبقش بشكل كويس جدا، ما بتشوفش افكار وما بتشوفش حاجه مميزه فعلا اتطبقت من اللعيبه من الفكره دي. فعموم المنتخب المصري بصراحه انا شايف لحد دلوقتي فيتوريا ما قدمش الشيء الملموس او ما قدمش الشيء القوي اللي نقول ان هو احدث تغيير في المنتخب المصري من الناحيه الفنيه او الى غيره. بصراحه انا ما شفتش الكلام ده لحد دلوقتي من لويس فيتوريا. نتمنى ان نكون مثلا المباراه دي كانت مجرد تجربه وغلطه، هو مش او اخطاء كتير هو ارتكبها مش هيكررها تاني، لان بصراحه تكرار اي غلطه فيهم في مباراه في بطوله او في مباراه من مباريات تصفيات كاس العالم انا شايف ان هي هتكلفنا كتير زي ما كلفتنا كتير النهارده وخسرنا 3-1.